السلام عليكم خوتي وحبابي والعالم كاع، هانا عاودنا رجعنا لكم. طلوع بالله فمك. ترى قال لك معلم تاع العربية رسم المنشار الكهربائي للتلميذ وقال له هذاك سموه، قال له المنشار الكهربائي، قال له صح قوله لي دروك بالفرنسيه، قال له le critique électrique. خطره واحد نوض امه صباح بكري، هيا قلعت دروك ما عرفوش وين راحت. بلع فمك مطلوعه. خطره قال لك امراة سلكت شعرها رد لها الصرف. قال لك électricien مرته ماتت دفنها في حيط. ترى قال لك واحد عندها ارض دائما يزرع الزطله، ايا قال صاي غادي نتوب حرام عليا وتخرج لي في الدريه، الله ينعل الشيطان. واحد راه يكبر ما عندي ما ندي معايا، ايا قلبها زروديه ناض لها البصل. خطره واحدة دايرة نقاب فايته على جارها، قالت له يا احمد كي راك داير؟ قال لها علاش شكون انت؟ قالت له انا عايشه جارتك اودي. قال لها الله يبارك راكي دايرة نقاب. قالت له واه غير اليوم درته. قال له والله ما عرفتك. قالت له وانا تاني والله ما عرفتك ومشي la voix تاعك، استغفر الله يا ربي. ترى قال لك زوج كباس، واحد قال ما والاخر قال والله لا قلعت لي فمي. خطره مريض سقساه مسطول، قال له الا كان البرد بزاف شنو دير؟ قال له نقدم الفورنو. قال له صح وإلا كان البرد تاع بصح؟ قال له نعند الفورنو. قال له وين الثلج طاح؟ قال له يا ونلصق في الفورنو ونعنقه. قال له وإلا كان البرد اكثر من سيبيريا شنو دير؟ قال له نشعل الفورنو. خطره مسطوره عند psychologue، قال له البنت اللي نخطبها ما تقبلهاش امها. قال له شوف روعه خبرك اللي قد دبر مراة تشبه لامك في la taille، في القفوزيه تاعها، في العقلية، في الضحكة تاعها، قال لها تقبلها sûr. قال له هذه عليك؟ قال له واه. هيا دبر واحدة. عاود تليفون لها، قال له طبيب صاي الصوت بارك الله فيك الله يحفظك. قال له يا مزية هاش قلت لك؟ قال له بصح باقي problème. قال له شنو problème؟ قال له الشيباني تاعي ما قبلهاش. ترى جزائري خاطب روسيا، جات هنا الجزائر عقدوري قلت له كواغطو، هيا شهدت منا قرب رمضان، درو كيف فهمها باه تصوم ما بغاتش تعتر صالح. قال له نروح عند الامام. قال له الشيخ الله يسترك، قال لها اجنبية راهي هنا جات الجزائر راني خاطبها من روس هادي وراهي شهدت وما بغاش تصوم لي، شوف انت بالك تقنعها. قال له جيبها لي. شافها الامام داخ، قال لها خلا دار امك، رمضان يروح ويجي بصح هادي لا راحت ما ترجعش. خطره قال لك جزائري حرق 7 سنين متهول عليهم مهما بان لا خبر لا والو، تليفون لها قال لها ما كي راكي الحمد لله ربي يفرج عليا هادو اليوم ننزل للجزائر صايري قلت لك وقتي راه عندي امراة. فرحت امه قرعت لها في l'aéroport. بعد كي وصل للجزائر في l'aéroport صحابو كاع اللي معاه مهودين ب6 كابات وهو مهود بكابه واحدة. عن قالت له كي راك الحمد لله على السلامة، ها ولدي قالت له كنت جبت بعد la trousse فيها مبره وصحابك كاع ب7 كابات غير انت اللي جايني بكابه. قال لها اما هادو يخدموا الغبرة. قالت له ودي ها وراه المشكل، خدم كيفهم الغبرة ومن بعد دوش يشرب الحليب. خطره روبوكوب مرته زيدت من الفرحة ذبح جمارو. خوتي تهلاو في رواحكم والسلام عليكم ورحمة الله و partagez.